31/1/2013، مدينة طفس، الشهيد سعيد زياد الزعبي استشهد في معركة عمود حوران نصرة لأهلنا في بلدة بصر الحرير. رحمة الله عليك يا بطل، رحمة الله عليك يا شهيد. رحمة الله عليك يا شهيد. سامحوه يا شباب. الله يسامحه. افتلوا افتلوا على جنب. رحمة الله عليك يا بطل. الله يرحمه. قطعيات يا شباب. افتلوا افتلوا شوي على جنب اليمين، افتلوا شوي لهون. افتلوا على جنب. قطعيات. رحمة الله عليك يا بطل، رحمة الله عليك يا بطل. ايوه رجيله جاي براء. رحمة الله عليك يا بطل. خلاص هيك كويس. الله يثبته يا شباب. الله ادعوا له بالثبات. رحمة الله عليك يا بطل، رحمة الله عليك يا بطل. الشهيد سعيد زياد الزعبي، رحمة الله عليك يا شهيد. تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر. استول استول، يلا بس براء خلص، اتركوا اتركوا. ناول معه، ناول معه، ناول معه. دفن الشهيد سعيد زياد الزعبي الذي استشهد في معركة عمود حوران. رحمة الله عليك يا بطل.